ولكن حنا راه حنا واخا عروبيه بحال اللي ماشي عروبيه، عندنا ويفي، عندنا كلشي. الحقيقة حنا تنديروا التجاره، حنا ماشي فلاحة ولا شي حاجه. تبارك الله. تبارك الله. انا عندي الدار على جوج، عندي ولد واحد اللي ساكن معايا، عنده جوج وليدات وولدات، وانا الفوق. ولكن الماكلة ماكله تناكلو ماكله وحده معايا، الدري هو اللي هو تيدير معايا التجاره، حيت عندي وليداتي كلهم تيديروا التجاره. حنا ما فلاحة ما حتى شي حاجه، نطلبوا الله الخير. تبارك الله. ان شاء الله يا رب. اش بالك الحاجه؟ الخير. ايوا تنرد عليك. تفكري وتردي عليا، قالت لك غتفكري وتردي علينا. المهم انت اخويا الحاج غدوز عندي الواتساب، الحاجة تصبحي على خير، الله يعاونك، السلام عليك. شوف الحاج الخميسي سمعني، غدوز عندي الواتساب، صيفط لي المعلومات ديالك ونصيفط لك الطريقة ديال الاشتراك ومرحبا بك. الا ما بغاتش الحاجة كاين حاجات اخرين، فهمتي؟ ماشي ضروري غير الحاجة، فهمتي؟ الا ما بغاتش هي نشوفوا وحدين اخرين. الواتساب انا ما نعرفش كيفاش ندخل الواتساب. انت عندك عمي الواتساب هنا، عندك واتساب في هذه النمرة؟ انا ندخل عند عمو. عندي الويفي. انا ندخل الله عندك، يكرمك. انا ندخل عندك. يلا سير، يلا. قال لكم ال cheval noir ما كاينش امل. انا نقول لك علاش ال cheval noir. دابا هاد السيدة هادي كتعيش بين طنجه واوروبا، ياك؟ والسيدة راه ولفات طنجه وولفات اوروبا، يعني راه ما يمكنش غادي تجي هي تمشي تعيش في واحد بلاصة بحال ديك البلاصة، فهمتي؟ هو الراجل المناسب. انا نقول لك دابا داكشي كيقول لي راه داكشي اللي كتقلب عليه هي، راه الله جي كتقلب عليه فهمتي؟ المهم داكشي كامل كتقلب، ولكن المشكلة في البلاصة، هو ما يمكنش غادي يمشي يعيش معاها. هي راه ما كرهتش شي واحد l'intraité، هي دابا كتقلب على شي واحد بحالها مسالي intraité، هي l'intraité ولا intraité، فهمتيني؟ ماشي بغات هي.